You're now live. Je vous ai promis il y a 2 jours, je vais faire une vidéo à les différences entre les extracteurs centrifugeuses بحال هاد الجوج هادو و un blender normal. كتسمعوني مزيان بعدا؟ Vous m'écoutez bien. Vous arrivez à m'entendre? Hein? مزيان كتسمعني؟ اوكي good. ما كنقراش لي زود. Just joined. Good. Ok. Donc l'idée entre un blender, une centrifugeuse et un extracteur, c'est que c'est 3 systèmes différents. Les deux qui donnent l'extraction ديال لو جو الماء ديال الخضره ولا الماء ديال الفخوي كتخرج لك الماء وكتحيد لك لو بولب كاع لو كور ديالو واللي لي فيبر ديالو كتلوحهم. هاد الجوج هذا لا هذا عادي، هذا كتلوح فيه كلشي. دونك كلشي كيبقى الماء وكيبقى الفخوي. داكشي علاش كيجي هذا ثقيل. هادشي علاش هذا الا بغينا نعصرو به كنزيدو الماء ولا كنزيدو الليمون ولا كنزيدو الحليب باش ما يجيناش قاصح. باسكو الا درت الفخوي ديريكتومون ودورت هذا يجينا يعطيني واحد لاباط ولا اون بيغي ديال الفخوي. دونك سكي في كو ديرنييرمون ديفلوباو هاد لي سونطري بلاتي كتبانش ليكم ها هي développent هاد les centrifugeuses وهاد les extracteurs بحال هادو ils permettent d'extraire انهم كيخرجوا لا بوري كيخرجوا لو جو الماء ديال الخضره. on travaille un samedi, il est 18h30 donc si je fais des erreurs excusez-moi. donc voilà كيخرج لو جو والماء ديال الخضره ولا ديال الفخوي وكي extrait tout ce qui est pulpe, tout ce qui ça permet انه كيبقاو انك كتاخذ غير الماء سون لي فيبر. هذوك لي فيبر هما اللي كيتقلوا عليك في لي زانتيستان وفي المعده ديالك ملي كتاكلهم. سي بور سا ملي كتاخذ بحال هاد لي جو اللي كتخلطوا سوا بالليمون سوا بالحليب كتحس براسك ثقيل. باغ كونطخ ملي كتاخذ شي حاجه في سونتريفيجوز ولا ليكستراكتور كتحس براسك خفيف باسكو كتاخذ غير لو جو غير الماء ديال الخضره ولا الماء ديال الفخوي سون ما تاخذ هذوك لي فيبر اللي كيتقلوا عليك. اوكي هذا حيدنا هذا تفاهمنا هذا كيدير لي سموتي. بقاو سي كوا لا ديفيرونس اونتر extracteur ou centrifugeuse. Une centrifugeuse qui un disque carrément qui va broyer les aliments. Je vais vous montrer après là. Je l'ai branché. Alors regardez كتسمعوا je sais pas ce que voilà هذا واحد لو ديسك اللي كيدور. دونك سكي في ملي quand tu injectes واحد الخضره هنا واحد الخضره هنا ولا لو فروي غادي نحبسها. Ça vous permet ان لو جو كيدوز هنا و لي فيبر و لو ديشي هنا كيدوز هنا. او هذا كومون سا سباس. هذا il est plus calme. هذا فيه واحد لي روتاسيون je sais pas si vous voyez واحد لي روتاسيون plus plus lent. Voilà, des rotations plus lentes qui permet que ça permet de garder la structure ديال هذاك l'aliment. فوالا هذا كيخرج لك هنا لا بول وكيخرج لك هنا لو جو كيبقى مجموع هنا كتحل هذا كينزل لو جو ديالك. هذا سي كوا لا ديفيرونس. هذا بهذيك لا روتاسيون الكبيره اللي كدور هذيك الحديده صا بيرمي انها سا شوف هذاك لاليمون ديالك اللي كديرو تما كيسخن وملي كيسخن كيمشيو ليه لي نوتريمون لي فيتامين لي مينيرو كاع داكشي كتكون واحد ديستركسيون ديال هذوك لي مينيرو. باغ كونطخ هذا ملي كدير فيه يلقاه باسكو كتكون كيطحن هو فيه بحال اون فيس بحال الرحى بحال كيما كيديروا الزيتون. سي لا ميم شوز سي ميم برينسيپ. كتورك على هذاك الفخوي وكتعطيك الماء وكتعطيك لو ديشي كتلوحو لك هنا با الديشي مي لا بوب اللي خضرا وكتخدم بها في لي طارط وكتخدم فيها دوط شوز. دونك هنا ملي كتخرج سي لا ميم شوز في لا سونتريفيجوز. دونك ملي كتخرج لو جو هذاك اللي كيبقى لك تما لا بولب وهذاك الشيء اللي كيبقى تو بو زعما لوتيليزي في اون طارط ولا في هذا ماشي ضروري تلوح. هذا من جهه. لا ديفيرونس اوتر ديفيرونس سي كو ليكستراكتور في السونتريفيجوز تقدر دير ها انت شوف هذه سونتريفيجوز عندها هذا كبير. Ça va vous prendre beaucoup moins de temps que l'extracteur. L'extracteur, l'extracteur, tu vois, عنده هاد الفم ديالو صغير
خاصك تقطع فريمون الخضره ولا الفروي دي بتي مورسو باش يعطيك ديك لو ريزولطا. باغ كونطخ ليكسترا السونتريفيجوز كتعطيها، باغ كونطخ السونتريفيجوز كدوز هادي باغ اكزومبل هادي ديال بوش فيها طاي اكس اكس ال، تقدر دير اون بوم اونتيير كاريمون، دير اون بوم اونتيير تلوحها تما وتخرج لك الماء ديالها. كوا دوطخ سي كوا لا ديفيرونس انكور؟ لا ديفيرونس اللي كاينه ان هادي اون فول دي با كنخبيوها عليكم، سي كو اونتر لي هذا اللي غيدير لك السموتي ان جو و سونتريفيجوز و ليكستراكتور، هاد لي دو هادو سورتو ليكستراكتور فا فو دوموندي بوكو بلوس. يعني هنايا الا كنت غادي ندير جوج تفاحات وغادي ندير سطر ديال الحليب وانا ناشط وخالق السعاده مع العائله، هذا il me faudra beaucoup plus. هنا خاصني je sais pas pour 1 litre de jus de pur jus ديال التفاح خاصني بوتيتر 8 تفاحات 10 تفاحات باش نشرب كاس ولا 2 كيسان. دونك هنا خاصك بوكو بلوس دو ماتيير. هنا كاس ديال لو جو ان اكستراكتور va vous coûter beaucoup plus cher que le درتي في centrifugeuse et encore plus cher que le درتي في ان بلندر. دونك هذا كيبقى لا سوليسيون ايكونوميك، بلندر عادي الله يعمرها دابا في دي زاني خدامين به. هذا سي لا سوليسيون هيلثي 100% اللي غادي تخدم لك، سي هيلثي 100% اللي غادي تي فا غاردي لي مينيرو، غتبقى خفيف لي زانتيستان ديالك غيبقاو خفاف ترونكيل. وهذا سي ان بو لو كومبرومي اونتر لي دو اللي غيعطيك غيحيد لك لي فيبر مي غتكون واحد ديستركسيون ديال لي زاليمون لي نوتريمون. Donc, j'espère que ça a été, j'ai essayé d'être très bref ou très rapide. J'espère que cette explication vous a servi un petit peu. Je ne sais pas comment ça s'est passé, mais j'espère que ça vous a servi. On va essayer de voir où est-ce qu'il y a une chicle. Ok. Join it. Ok, good. Donc c'est bon, je ne sais pas si vous avez des questions par rapport à ça. Ici on devrait vous livrer un extracteur. Voilà, un extracteur. Autre chose, ça permet de faire les extracteurs, ça permet de faire de la confiture. Ça permet de faire des sorbets. Parce que les des fruits congelés, des sorbets maintenant. Et voilà. Donc merci à vous, j'espère que ça vous a servi un petit peu et à très très bientôt. Merci.